السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ ام عبد الملك. ان شاء الله اليوم راح نحضر معاكم ليمول بالخضار في الفرن. رايحه نبدا مباشره بطريقه التحضير ان شاء الله. لهنا بالنسبه لطريقه التحضير، لهنا عندي ليمول شريته كونجلي ومنقي، درته مباشره في البلا تاع الفوخ، ودرت الكورجيت قطعتها دوائر، وراح ندير تاني البروكولي بعد ما نكون غسلته، راح نقسمه نحطه في البلا تاني، يعني ديروا الخضر اللي حبيتوها. راح ندير ثاني البورو، راح نغسله وراح نقطعه بهذه الطريقه دوائر. وما ننساش ندير الفرن تاعي يسخن، نديرو على 180 درجه، نشعلو من الفوق ومن التحت. ولهنا راح نزيد 2 حبات تاع بطاطا، راح نقطعها بهذه الطريقه دوائر تاني. وراح ندير حبه تاع بصل، راح نربيها، سنه تاع الثوم، ولا هنا راح ندير شويه زيت زيتون، يعني يعطي بنا خير. ولا ديروا زيت نباتيه. حندير ثوم المجفف، فلفل اسود، بصل مجفف، الفلفل الاحمر، وراح ندير الملح، وراح ندخله للفرن مع مغرف تاع الزبده وكاس ماء، وراح ندخله للفرن نخليه حتى يدخله طياب. نخلط مليح الخضر هذه مع بعض حتى التوابل تدخل كامل في الخضر. تحبوا تغطوه بورق الطهي، انا ما راح نغطيه، راح نخلي السنيوه تاعي كيما راهي. وكي تشوفوا الخضر تاعكم طابت حوالي هكاك 21 دقيقه تخلها عن الطياب، تحاولوا تخرجوها، ديروا شويه لا كريم فريش، يعني حوالي نصف كاس تاع لا كريم فريش سائله، وتعاودوا تدخلوه للفرن حتى الخضر تاعي طيب. تشوفوا البطاطا طابت، وتشوفوا المرق تاعكم تاع الخضر عقد شويه، يعني ثقال شويه. طفوا عليه وراح تشوفوا النتيجه النهائيه. ونتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع نهار اليوم. ولا عجبتكم ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس وزر الاعجاب. وشكرا لكم على المتابعه، والسلام عليكم.